أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته أستغفر الله أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب وستار العيوب وغفار الذنوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولام وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم